اولا نحييك وحي قناتك، اهني الاخوه المسيحيين بمناسبه اعياد الميلاد، ونقول لهم ان شاء الله دوما الافراح والمسرات والامن والامان لشعبنا العراقي الطيب، وان شاء الله الازدهار دوما، وان شاء الله سنه 23 تكون سنه جميله وسنه يعني خير وبركه على شعبنا الطيب شعب العراقي. اولا ولله الحمد توافد العوائل الكريمه العراقيه الاصيله الى شارع الثقافه، من هو شارع الثقافه يعني الشارع الوحيد خليني اقول لك بالعراق، الشارع يعني خاصه بعد ترميمه قامت تجي العوائل والشباب المثقف والشباب الواعي لهذا الشارع ولله الحمد يعني، واتمنى من الله عز وجل تكون بغداد العاصمة الحبيبة كلها نفس شارع المتنبي، خاصة شارع الرشيد. هواية الناس تقول لي انت صرت احد الشخصيات في شارع المتنبي، وانت دائما الاعلاميين يكونون ياخذون وياك لقاءات، احكي على شارع الرشيد، شارع الرشيد نريده نفس شارع المتنبي، وان شاء الله شارع الرشيد وهاي المناطق اللي تراثية خاصة في بغداد الحبيبة ان شاء الله يكون ترميمها نفس ترميم شارع المتنبي. والله أحب أهنئ المسيح بعيد ولادة سيدنا المسيح عليه السلام، وأتمنى لكل العراقيين إنه يعم هذا الخير. ودا أشوف إنه الأوضاع الآن كلش حلوة، الأوضاع مستقرة، خاصة بعد يعني شفنا فرحة فوز الأرجنتين بكأس العالم، شفنا إنه شلون الأجواء صارت حلوة باحتفال المسيح بالشوارع بشكل عام. وأحب إنه يعني هذا الاستقرار دا أشوفه والهدوء اللي دا أشوفه بالشوارع فشي كلش جميل، واتمنى انه هذا الامن والاستقرار يستمر علينا، وان شاء الله تكون هاي سنه خير علينا. واحب اوجه كلمه لكل يعني لكل اخواننا المسيح، اتمنى انه تكون سنه خير عليهم، خاصه بعد الظروف الصعبه اللي مروا بها بالشمال العراق بالتحديد موصل وداعش هاي الحرب، فاتمنى انه تكون سنه خير عليهم وشعب العراق بشكل عام.